السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة اشرح لي. النهارده إن شاء الله هنشرح رقم تليفون كلية السودان الجامعية للبنات. رقم تليفون كلية السودان الجامعية للبنات. رقم التليفون هو 00249، ده كود السودان، بعد كده 912 82 53 30. بكده بنكون أوضحنا لحضراتكم رقم تليفون كلية السودان الجامعية للبنات في السودان. شكرا لكم جزيلا، إن شاء الله استنونا في فيديوهات جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.